أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون. قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون. أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى؟ قل أأنتم أعلم أم الله؟ ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. قل هو الله أحد. الله الصمد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد. لم يلد ولم يولد. ولم يكن له كفوا أحد. ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر النفاثات في العقد. ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس. من شر الوسواس الخناس. الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. الذين يقيمون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على حبيبك سيد الأنبياء سيدنا نبينا سندنا إمامنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أي پروردگار عالم ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے، ہمارے لفظ اشاعت کو درگزر فرما دے، ہمارے خطاؤں کو معاف فرما دے۔ الہ العالمین ہم بھکاری ہیں، اکرم الاکرمین ہم لوگوں پر رحم و کرم کا معاملہ فرما دے۔ اکرم الاکرمین جن طلباء نے قرآن کریم کے حفظ مکمل کیا ہے، اے رب کریم ان کے ختم کو قبول فرما دے۔ جن اساتذہ کرام نے محنتیں کی ان کی محنت کو قبول فرما دے۔ ان بچوں کے والدین اعزاء قریب کو قبول فرما دے۔ ارحم الراحمین تمام دینی مدارس کو رحم فرمائے۔ ہندوستان کے گوشے گوشے مدرسے سے پھیلے ہوئے علماء کرام، حفاظ کرام، تنظیمیں، دینی کام کرنے والوں پر رحم فرمائے۔ عزت آبرو پر رحم فرمائے۔ ہمارے ماں بہنوں کی عزت آبرو کی حفاظت فرمائے۔ الہ العالمین میں بھی مدد فرما دے۔ ارحم الراحمین ہمارے خطاؤں کو معاف فرما دے۔ حرمین شریفین کی زیارت ہم سبوں کو نصیب فرما دے۔ حرمین شریفین کی زیارت ہم سبوں کو نصیب فرما دے۔ اکرم الاکرمین نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ہماری تمام دعاؤں کو قبول فرما۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. سبحان ربك
العزة عما يصفون